j'essaie de raconter la réalité crue هكاك خضرة بلا زوار. داكشي ما كيتنساش باش نعاود لكم ربما تكون شي مرة غادي تحط في هذا الموقف هذا نشارك معاها ليكسبيريونس ديالي باسكو سي تري ديفيرون على شنو ممكن نعيشو فاش كنمشيو نولدو عادة. سي ديفيرون ما بين 11 ديال الليل ديك الساعه 2 ديال الصباح اللي كندخل فيها لا صال داكوشمون من 2 ل 10 تري ديفيسيل. je peux pas, c'est très difficile. راني مقصحه بزاف ردولها هو مسكين كيقول لي tu peux le faire هادي داكشي اللي كنت فيه انا هادشي كامل اللي عرفت لكم فيه انا. ودوك 2 بوسي الاخرانيين 16 ديال الوحش. بابا قال لي ضربتي الريكورد العالمي في الولاده. Salut les amis, j'espère que vous allez tous très bien. تلاقاو فيديو جديده اللي غادي نعاود لكم فيها على لاكوشمون ديالي كيفاش داز un petit peu en détail. غادي نبدا ديريكتومون ونعاود لكم من النهار اللي مشيت فيه لا كلينيك. alors هذاك النهار je me rappelle très bien, c'était un jeudi. selon l'application اللي انا كنت كنستعمل اللي هي غروسيس بلس نخلي لكم لو لين ديريكت لو بغيتو تشوفوها ولا تيليشارجيوها غنخليو لكم في لا بار دافو. هاد لابليكاسيون عاونتني بزاف فيها بزاف ديال لي زانفورماسيون والحاجه اللي كانت عاونتني فيها هي نعرف ابروكسيماتيفمون لا دات ديال لاكوشمون. alors كانت انا عندي لا دات داكوشمون اي كوم باغازار هي نفسها اللي ولدت فيها. مي هذيك لا دات محسوبه بلوز او موان كتدخلي لو بروميير جور ديال لا ديرنيير ريغل كتحسب لك وكتعطيك تقريبا فوقاش غادي تولدي وكتحسب لك 40 سيمين يعني كتحسب هي بلي سيمين دامينوري. alors jeudi كان اللي هو جي موان 1 افون هاد جودي هذا كانوا كيجيوني دي كونتراكسيون تسموا لي فوس كونتراكسيون ماشي حقيقيين سيتادير ما عندهمش علاقه بلو طرافاي. كانوا كيجيوني مره سون با دولوروز مرات بعض المرات كيكونوا شويه كيضروا بوندون لا نوي ولا شي حاجه مي فريمون او توتال كون جوني شي 20 مره هاد لي فوس كونتراكسيون سيتادير على مده ديال تقريبا 20 جور الاخرى ديال لا غروسيس. alors داك النهار كنت خرجت انا وراجلي باش نمشيو نتغداو. كان توجور لو كونفينمون ما خرجت باش نتمشى. alors تمشينا واحد المسافه طويله و فاش جينا طلعنا في الدروج ما طلعناش لاسانسير على دروج لي كثارين ماشي قليل. خرجت دخلت درت اون بيتيت سياست كنت un petit peu fatiguée و جي بيان في درت هذيك لا سيست باسكو غادي تنفعني في الليل. درت اون بيتيت سيست دو ميم با اون اور مي سا ما في بوكو دو بيان. فقت خديت غوتي خديت كنعقل قهوه وقيله وشي بسكوي ولا شي حاجه سي بون. اون فوا ساليت الماكله وانا تشدني واحد لا كونتراكسيون اللي كانت تيرمون دولوروز حتى بكيت جي بلوري تيلمون كثرت ما ضراتني هذيك لا كونتراكسيون. مي زعما ما نقولش مع راسي راه غادي نولد اليوم ولا حتى شي حاجه واخا لابليكاسيون عطياني اون دات طبيب عطيني اون دات اخرى اللي هي وقيلا 10 جور ابري. دوكو انا بقيت انتر لي دو كنقول غادي نولد انتر هاد لا دات اللي عطاتني لابليكاسيون ولا دات اللي عطيني الطبيب. دونك جيتي با سور ما كنتش عارفه اكزاكتومون فوقاش النهار اللي غنولد فيه مي ما مشى من بالي ان ممكن ان داك النهار هو اللي غادي نولد فيه ولا بلوتو الليله اليوم مورا حيتاش داك النهار كان خميس. نورمالمون انا محسوبه على الجمعه اللي ولدت فيها سيدي حيتاش حقاش ولدت الجمعه الصباح ديالها. من موراها مشيت لي تواليت الوغ هنا لقيت ان بو دو سون هبط من شي حاجه اللي ما عمرها طرات لي بوندون لا غروسيس. الوغ لا قلت يا كيلكو شوز كي كلوش. الوغ قلتها لراجلي قلت ليه راه
لقيت ان بو دو سون، قال لي غادي نعيط للطبيب، عيطت للطبيب. ايفيكتيفمون عيطت للجينيكو ديالي اللي نورمالمون هو اللي ولدني. عيطت ليه قلت لها شنو كاين وشنو كاين. قال لي خليك تجيك. قال لي وجاوك لي كونتراكسيون ريغوليير غادي. قلت ليه لا، قلت له ما جاونيش لي كونتراكسيون ريغوليير. قال لي وخليك تيجيوك دي كونتراكسيون ريغوليير اللي ولاو متقاربين بزاف، وديك الساعه سيري لا كلينيك. ما موان كو لا جاتك دو سون هبط بزاف، ولا كانت بارت ديال لي زو، حتى هي سيري لا كلينيك. دونك حتى ساعه ما كان عندي حتى شي حاجه من هذا الشيء. دوكو بقيت كنعقل انني جبت هذاك البالون سويس ديالي، بليس كندير به دي موفمون سيركولير. انتهت من السطور أن تصبح فخا قاتلا بالسطور المهرة. جزر لابازين هي جنة حقيقية وبيئة وحشية وغير مؤهلة للسكن. وجالسين كنتفرجوا في واحد الفيلم سور ام بي سي 2. كنعقل جالسين هكا ترانكيلمون، كان هذا. وكنت عندي واحد لابليكاسيون ديال كتحسب ليا لي كونتراكسيون. هاد لابليكاسيون هادي سميتها كونتراكشنز تايمر، فوالا. حتى هي غنخلي لكم لو لين ديالها ديريكت. كاين بزاف ديال لي زابليكاسيون، مي هادي هي اللي استعملت. الوغ كانت فيما كتجيني كونتراكسيون كنقيدها، سواء انا سواء راجلي. وريتو كيفاش يدير. سي جامي كنت ما قاداش نديرها، خصو ضروري يديرها هو باش من بعد نعرفوا نحسبوا لي زانترفال انتر لي كونتراكسيون. ايفيكتيفمون جالسين نتفرجوا في الفيلم، كنسجلوا شويه. ونا غماركي كوم كوا لي كونتراكسيون سون با مال رابروشي. كنت كنشوف 8 مينوت 9 مينوت 7 مينوت 10 مينوت الانتور ديال هذيك لا موين ديال 9. دونك كيكونوا ماشي بالضبط اكزاكتومون لو ميم نومبر، ولكن كتلاحظ بانهم كيجيو في هذاك لالونتور ديال واحد لو نومبر. تماك عرفت بان سي لو طرافاي. سي لو طرافاي. دونك كنت موجده شنو غادي ندير الى جا لو طرافاي، هي نبقى نخدم في لو بالون. سورتو بروندر اون دوش شود. وداك الوقت صافي قلت لراجلي، قلت له لا فاليز خصها تسد. كان فيها كلكو زيليمون اللي كنت مقيداهم حتى هما يردوا بالكم. قيدوا داكشي اللي بغيتو تفكروه. راه الا ما لقيتوش داك الوقت اللي غادي تجي لي كونطراكسيون تبقاو عاقلين على حتى شي حاجه. دونك ايفيكتيفمون مشيت لهاديك لا ليست، وزدت بحال دابا مثلا زدت بانطوفا كنت ما ندخلهاش، زدت شي حاجه، حيت واحد البيجامه بلي كاين البرد، حيت واحد البيجامه خفيفه، درت واحد البيجامه شويه غليظ عليها. المهم صايبت لا فاليز ديالي رابيدمون وجلسنا كنعقل كنصوروا غادي يدوزو عندكم دي باساج دابا سور لو شان سور لو مومون شنو كنت كنحس. وي بيبي جو سوي لا انا بيبي صافي. دابا شنو اليوم الخميس. دابا اليوم الخميس تقريبا ماشي بقاش درنا كتكونت، بقاش بدات هذيك الخايبه كاع ستونس كنتي كتصايب كافي. ستونس وجعت قاصحين كيضروا. مرات كنقدر ندوزها صبر، بعض المرات ما كنت صافي كتبقى تحس براسك واحد لا بريسيون والوجع بزاف. الوجع بحال شنقول لك، بحال الوجع داير بحال الوجع ديال لاغاكل، ولكن قاصح بزاف. كيشدك في لو با دو فونتر من السره لتحت. انا كنحس به من السره لتحت. دابا ما عرفتش شويه ديال بارت دو سون هي اللي خلاتني نجي نجمع الباليزه ديالي، ماشي نجمعها جامعها، ولكن كاينين شي حوايج باقي ما درتهمش فيها. دابا شحال في الساعه؟ 8:04. نقول غادا الأوتوبيس. ممكن شي حوايج صغيرين غادي نزيدهم في لافاليز. كنحاول ناكل التمر، كنشرب الماء، وغادي نوجد باش اي وقت حسيت براسي خصني نمشي لا ماترنيتي نمشي. انا دابا باقي كنحسب في لابليكاسيون،
باقي شويه داكشي ماشي ريغولي بزاف متقارب الوقت، ولكن خصني نتسنى تدوز واحد الساعه ولا ساعتين باش نعرف راه فعلا مقادين هادوك لي كونطراكسيون. دابا صافي تنظن انا مبقالي والو في لافاليز غادي نجمعها وغادي نمشي ندير الماء سخون. هذا ما ربما نتراجعتش، ما عرفتش واش دابا غادي تزاد داكشي ونصدقو غادي في هاد الليل ولا غادي نبقى حتى الغدا نرجع، ما عرفتش. الوغ لا صافي قلت غادي ندخل غادي ندير دوش. دخلت لا دوش نرش على راسي ما سخون. اون فوا كيجي لا كونتراكسيون كنبقى ندوز هكا الماء على كرشي حتى كتفوتني، سا ما في دو بيان فريمون. داك الوقت اللي كان كيجوني لي كونتراكسيون في لا دوش ما كانوش دولوروز. اون فوا كتجي كونتراكسيون كاين ماما كونتراكسيون ينوت كيقول لي راه بداو كيتقاربوا راه ولينا في 7 ولينا في هادي وغادي كينزلوا. بقيت في لا دوش شي 1 اور خديت راحتي. من بعد خرجت بدلت حوايجي. لقيت ماما نقى ليا التمر باسكو الحاجات اللي موجدين راسنا انا نديروهم وهي ناكل التمر بزاف. لقيتو منقى ليا التمر باش بقاش مدابزه مع العظام وهذا. منقى ليا التمر مسكين وموجد ليا قرعه الماء. دونك بوكو دو اللي غنصح لكم به فاش يجيوكم لي كونطراسيون. دوش سخونه بوكو. علاش كنقول لكم هادشي حيت هادشي عاوني بزاف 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 في لا ديلاتاسيون دو كول. هو اللي سهل، هو اللي سرع ليا الولاده، ماشي سهله ولكن سرع ليا الولاده. السهوليه ديال الولاده تنظن انا ماشي مكايناش شي حاجه هكا ماجيك اللي غادي تسهل عليك. سي بارابور الفيزيك ديالك كي داير، لو كول ديالك كيفاش تفتح، لو تيروس كيفاش غياجا اكسيتيرا. جو تروف سا بوكو بلوس لا فيزيولوجي ديال لو كور ديال لا فام. ولكن هاد لي زيتاب اللي كنهضر عليهم دابا ولا هاد لي ريكومونداسيون كيسرعوا عمليه الولاده، سيزير لو كول كيتفتح دغيا. دونك قلنا الماء بزاف ديال الماء، شربي الماء شربي الماء شربي الماء شاك فوا. التمر كلي بزاف التمر، زيادوش سخونه تسخني فيها كتنقص عليك لي دولور ديال لا كونتراكسيون. اي واحد الحاجه ولكن استشري مع الطبيب ديالك فيها اللي هي سباسفون قوي البات. سباسفون قوي البات. الوغ سباسفون هذه خطيره كتفتح لو كول. سي لا ساج فام كي ما كونفيرمي سا. كتفتح لو كول، كتعاون ان تفتحو غابيدمون بسبب لان شنو هي تفتح لك لو كول غابيدمون. هي ما تبقايش جالسه كتوجعي بوندون دي زور كاين كيولد في 12 ساعه، كاين كتولد في 16 ساعه، كاين كتوصل 24 ساعه اي انكور بلوس. انا ولدت من وصلت للكلينيك ولدت 3 السوايع. دونك هادو هما هادشي اللي درت. لا سولتوني انا هادشي درت. الماس دوش سخون، كليت التمر بزاف، لعبت في هذاك لو بالون سويس حتى هويا سي تري امبورطون كيحرك لك لو باسان مزيان. دي موفمون سيركولير. طلعت في الدروج، جي في كيلكو سكوات. كنت كندير بارفو كيلكو سكوات ولكن صراحه ما كنتش ريغوليير في هذه القضيه هذه. مره مي الدروج مزيان لان الدروج كيحركو مزيان باش احسن كاع من المشي. اي بيان ايفيدامون المشي حتى هو غير المشي يكون لو لون دو لا غروسيس. سباسفون ماشي غير جلست كندير فيها. الوغ سباسفون فاش جربتها تقريبا 2 جور. الوغ جور موان 3 جو بونس لو جي موان 3 كنت جربت هاد سباسفون هادي. كنت مشيت عند الطبيب باش ندير ان كونترول وقلت ليه راه كيجوني دو طون اوتر دي فوس كونتراكسيون un petit peu douloureuse. قال لي انتي خدي سباسفون الا جاتك شي مره شي وحده تري دولوروز ديريها وراه غادي تخفف عليك. الوغ سباسفون الدور ديالها هي كتخفف شي شويه بلا كونتراكسيون. مي لي في اللي عندها وحنا باغيينو بوندون لاكوشمون هي لا ديلاتاسيون. صافي داك الوقت دونك لي سين اللي كانوا عندي ديال لو طرافاي هما هادوك لي كونتراكسيون اللي كانوا ريغوليير ابارامون. كان عندي بيرت دو سون غير du sang très léger ماشي عاوتاني du sang هكا. alors à ma sortie de la douche كنفيريفي l'application اللي كتحسب ليا لي كونتراكسيون. كنشوف راسي وليت في 4 مينوت 5 مينوت 3 مينوت شي حاجه هكا مقاربه.
تيقول لك فاش لي كونتراكسيون يتقاربوا تيوليو كل 5 مينوت وتبقى داكشي ريغولي لمده ساعه، خاصك تمشي لا كلينيك. انا صراحه بديت كنقصح راسي شي شويه، كنقول انا بغيت نبقى ماكسيموم في الدار، بحال اللي كنعلمني راسي انني راه فاش غنمشي للكلينيك غنكون بوحدي. الوغ انا ما كانتش عندي حتى شي فكره على هاد القضيه انني غادي نولد بوحدي. اي سا سي اون اوتر هيستوار. عييت، كنعقل عييت لبابا باسكو هو في لا سونتي، دوكو كنتشاور معاه في كلشي في هاد المسائل هادي. دايوغ كنتشاور معاه في كلشي ماشي غير في هاد المسائل، مي سورتو في تو سكي سونتي تو سكي هذا. عيطت له قلت له شنو كاين وشنو كاين، قال لي غادي تنوضي تمشي لا كلينيك. صافي على صافي عندنا، مشينا انا وراجلي لا كلينيك، هز لا فاليز، هزيت البالون سويس، قلت غادي نديه معايا لا كلينيك. غدا فرحان على اساس اننا غندخلوا لا شامبر ونبقاو نادا نهضروا نضحكوا وندوزو داكشي باش ما كان، وندير بالون سويس، وراجلي يدير لي لو سوتيان ويقول لي صافي ما بقى لك والو داكشي. غدا ليماجيناسيون ديالي هي هادي، où il va passer la nuit avec moi à la clinique, etc. هزينا الماكله heureusement، هزينا الماكله معنا. نتو معكم الماكله، نتو معكم شي حاجه تاكلها، باسكو تما ما كاين حتى شي حاجه، ما كيعطيكم والو، ما كاين والو، ما كاينش يقول لك هاكي شويه ديال الجو باش تعتقي، ولا هاكي شويه ديال الكيكه ولا هذا. سي فري كو الانسان ما خصوش ياكل فاش يكون كيولد، ولكن الانسان ما كانش واكل ان بيتي بيسكوي هكا عضيده صغيره ولا ان جو، يقول لك جو دو بوم ولا شي حاجه خفيفه، ما كدير حتى شي حاجه. الماء تعودتو معكم، ما غاديش يعطيكم الماء. الوغ هادشي كامل اوروزمون تفكرناه وهزينا هادشي كامل. دايوغ هزينا بزاف د الحاجات اخرين، هزينا حليب، هزينا واحد الكريسات كانوا، هزينا بيسكوي، هزينا الماء، ايوب مشينا. ما شونس اللي كتشتت، هنا السين ديال انني داك النهار ما عنديش لا شونس، خسر لاسانسير داك النهار خسر. الوغ كو انايا فيا لي كونتراكسيون وغنزل في الدروج. الوغ كو اوروزمون الدروج كاملين نزلت، وما بزاف ديال الدروج ما جاتني حتى شي كونتراكسيون. غنمشيو جو فولي فيغ ان تشالنج اوسي كوم جو لي في المارياج ديالي. درت تشالنج ديال انني نمشي سايقه، انا عروسه ماشي سايقه طوموبيل، حتى كنت مشيت عند صحاباتي بدلت عندهم داكشي ولبست وهذا، وغنجيو مجموعين. ولا ليو كو صاحبتي تسوق بيا ولا شي حاجه، انا سايقه براسي باش نمشي لو ليو لي فيه العرس. هبط الدروج، جاتني كونتراكسيون، كنعقل في السوسال، كنغيسبيري درت عند راجلي قلت له شوف دزت كونتراكسيون، غادي نمشي سايقه انا في الطوموبيل، غنمشي لا كلينيك. توجور في كونفينمون كنقول لكم، طلعت لا فواتور ما كاين لا كونتراكسيون لا والو، سايي ديبار. كوكو انا عند لوبيتال انتر دو كونتراكسيون، كنحاول نزرق قبل ما تشدني. المهم لوبيتال ما بعيدش بزاف، واحد شحال عندنا 5 دقائق، 5 دقائق نشوفو واش يشدوني ولا غادي يقولوا لي سيري ترجعي. ما عرفتش، مي غادي نمشي لان وليت كنشوف ان هادي جوج سوايع كيجيني وجع تقريبا متقارب. انا خاطر في الفيلم شحال مكتوبه من دقيقه تما؟ Ouais, 31. Bon, on se verra tout à l'heure. خرجنا كيجبدنا واحد الباغاج فين غاديين لا ماترنيتي. كان ولد كيفاش السيده كتولدي هو ما قالهاش، ولكن تعجب وشك السيده غادا تولد وغادا سايقه، سي با بوسيبل. قالك ويقول لنا بكثرة ما تلف، قالنا واش عندكم شي ورقه؟ راجلي معصب تعصب، قالو كيفاش سيدي وقت كنقول لك مراتي غادا تولد، واش تمشي معنا باش تولد؟
المهم بقى كيشوف تيتي هي ما عرف ما يقول لينا، ما عرف ما يدير لينا. حيدت انا الجاكيطه كاع وريتو كرشي قلت انا راه نبدل. بقى غير كيشوف ما عرفش شنو يقول لي. صافي عاد حيد من الطريق مشينا دغيا وصلنا في الطريق، ما جاتني لا كونتراكسيون حتى شي حاجه. كنوصلوا كنلقاو الكلينيك مسدود. احنا وصلنا، عرفتي وصلت مع كونتراكسيون ملي نحط غير هنا ندور مع هاد البلاصه، ولكن تبقى كنبغي السيكوريتي. كتجي عندنا واحد المراه دايره هي وقيله لا كاع جو سي با شنو ديك المراه كدير في الكلينيك، شنو خدمتها، مي il nous a pas trop rassuré. قالت لنا نعم شنو بغيتو، قلت لها كنولد راه غنولد. حاجات قالت لها واخا. جابت السوالات حلات لينا ودخلنا لواحد لاكاي. قالت جلسوا هنايا في لاكاي. انا غادي نعيط السيده اللي مكلفه لا ساج فام. هبطت لا ساج فام. Et quand il a vu mon mari معايا ما عجبش الحال نهائيا. ودارت في ديك السيده الاخرى قالت ليها كيسكو جو تي دي، كيسحب لها حنا ما كنسمعوش. قالت لها كيسكو جو تي دي، زعما راه قلنا المراه اللي غادي تولد هي اللي غادي يدخل، ما يدخل معاها حتى شي واحد. انا بديت كنسمع داكشي وانا نتزير. قلباتني تعاود معاك الحساب كامل. هي ما كونفيرمي، هي قالت لي راكي بيل بوال 40 سيمين. شكون الطبيب ديالك؟ معاهم ما عندهم تما شي 2 ولا 3 الطبيب الفلاني. داكوغ. حتى انا سولت قلت لها فيك شحال مفتوح لوكول. قالت لي تقريبا 2 دوا دمي هكاك فيغ 3. سي كول. وانا نقول لها مشي تنرجع. قالت لي نو. قالت لي لا سي با بوسيبل. قالت لي تو فا ريستي. قالت لي ما نقدرش نخليك تمشي. اوكي. رجعت لاكاي. قالت لي صافي جلسي في لاكاي. عيطات للطبيب. جو سي با سكي لا فيت. الى دوموندي لي بابي ديالي وداكشي. واحد الوقت الموت ديال داك واحد الوقت راجلي ويكحب. داكشي راه داير بحال الكمامات وكلشي. راجلي ويكحب سامبل زعما كحبه عادي عادي بحال ماشي مريض ولا شي حاجه. ويقول ليه با الكحبه لا زعما السينيفيكاسيون ديال الكحبه ديك الساعه هي كورونا. الوغ انا تزيرت وانا نقول ليه قلت له ما تكحبش زعما كوم كوا انا باقي عندي واحد فو كي هي مازال ما قالت لينا حتى شي حاجه. ما قالت ليناش هكا حرفيا لا راك ما غتدخلي بوحدك ما غيدخلش معاك راجلك. مازال ما قالتش لينا. انا باغا نخلي لي بون كونديسيون باش قلنا داكور اوكي ملي نتوما مدبين ومحترمين هذا غتدخلوا. الوغ كو جو ريفي صافي مرة داكشي سالات وتقول لراجلي قالت له سي بون tu peux partir. كيفاش جو peux partir؟ لا راه دابا راك عارف لي كونديسيون هادي المراه كتدخل بوحدها تولد ما عندنا ما ندير. وتشوفوا شحال بقينا كنرغبوا نزاوقوا وانا عشيت زيارت ديك الساعه جو كومونسي ستريسي. ما بقاوش شي حاجه سميتها كونتراكسيون ديك الساعه جاتني. ديك 1 اور اللي بقينا تماك ولا 45 مينوت وحنا غير في لاكوي كنهضروا معاها وكنزاوقوا كنتا عافاك راه جو بو با عافاك غير خليه والله ما يخرج من لا شومبر والله هادي ما هادي. إليتي كاتيغوري قالت لينا ما يمكنش ليا كنطبق التعليمات ديال وزاره الصحه. اوكي مدام سي كلير نيت. راجلي مشى بحالاتو وطلعت افيك
كنقول لكم واحد لا سونساسيون ديال كتحس براسك سو لو موند تفرجتو سو لو موند بحال طاحت بك الطياره فشي بلاصه و tu te sens seul, tu te sens délaissé. Il y avait la peur qui s'installait, la peur de l'inconnu, mais je nous j'ai la peur. Ou en fin de compte, j'ai essayé de relativiser les choses. Coucou. كنهضرش بزاف باسكو راه الليل دابا. en fin de compte شدوني بلا كلينيك كيما كتشوفوا راه لبست بيجاما. دابا محلولة 3 كل محلول بلوتو 3 ما عرفتش. دابا دازت تقريبا شي ساعه الا ربع باش كنت 3. دابا ما عرفتش مازال ما قلبتنيش لا ساشفه. لا موفيز نوفيل هي ان سول مشى مخلاوش يدخل عينا من طلبو نرابو فان دو كونط دخلت بوحدي و بكيت في الحقيقه في الاول باسكو كنت باغا يبقى معايا مونسني وداكشي ولكن ما قالك والو. تعليمات ديال وزاره الصحه حاجه اللي زوينه في هاد لي كونديسيون اللي ولدت فيهم انا هو انهم كيعطوك شامبر ايزون فور كيعطيوك شامبر انديفيدوال. على الشامبر الانديفيدوال كتخلص خلاص دو بلوس انا ما خلصتهاش مي عطاوني شامبر انديفيدوال بحال كاع لي فام اللي ولدوا داك النهار واللي كيولدوا في هاد لي كونديسيون كيحاولوا او غون ماكس يخليو كل وحده بوحدها. دونك ا مون افي الا انت غادي تمشي تولدي في هاد لي كونديسيون ما تمشيش للكلينيك صغير اللي غيضطروا انهم يحطوك انت ومرا اخرى حيت عامره عندهم الدنيا في لا ميترنيتي. سيري كلينيك كبيره. المهم انا يلاه تانستاليت حطيت هنايا الحويجات ديال البيبي هنا الفوق، حويجات ديالي هنايا سي با فوقاش غادي يدخلوني نبلد. جيساي دو ريلاتيفيزي لي شوز. بصراحه ما بكيت قبيله دابا شويه تكالميت ماشي مشكل صافالي. المهم هو البيبي يكون مزيان بخير ولا خير. كنسمع لو بروميير اكوشمون سي لو بلو لون. تبعك اول مره غادي تولدي كتولدي مده ساعات طويله. ديك الساعه كانت 12 ديال الليل. اقل حاجه غنولد الصباح. اقل حاجه كنت كنديرها بالي غنولد على 10 الصباح ولا 11 ديال الصباح ولا هذا باش تشوفوا لا رابيديتي انكرويابل اللي لو كول ديالي دارها. جو ريميرسي بوكو. جبت البالون وهنا كتقول لي لا ساج فام قالت لي دير باش هاد لو بالون. الوغ لا بقيت كنشوف راسنا حنا معطلين في لي ماترنيتي بارابور غير لا فرانس مثلا وداكشي. الوغ لا فرانس بور دي كلينيك اللي ما نقولوش حنا مجهدين ولا غير عاديين شو دغوا سميتو لهاديك داكشي كتلقاي عندهم هذيك البالون كتمشي كتلقاي عندهم لا دوش كتقدري تدخلي لا دوش تستافدي من دوش سخونه ولا بان سخون ولا هذا كيديروا هذاك الشيء اللي انا درتو في الدار كيديروه في لا كلينيك. الوغ هنا ما عارفينش اصلا علاش كيصلاح هذاك البالون علاش وباش تسمعها من ساج فام سيتي ديسيفون. كلاودتي راه مزيان كيحل شي شويه الباسان. بقيت في لا شامبر مشيت لا ساج فام عطاتني نيميرو دو التليفون ديالها قالت لي انت بلا ما ديري داك لا السينال دابيل اللي كيديروا تسمع ززت الوغ الليل قالت لي غادي كاينين عيالات ناعسين داكشي باش ما نديروش صداع يفيقوا داكشي. الوغ هانتي الا بغيتيني اي حاجه بغيتيها هكا قالت لي اي حاجه بغيتيها صوني ليا في التليفون غير بيبي ليا انا جوست اكوتي. جاتني من لا شامبر قالت لي ها انا قالت لي جالسه هي لا شامبر هذه اجي تشوفي راك ماشي بوحدك هنايا اجي تشوفي. ولاتني شامبر اللي فيها لي فام فريمون لي فام كيشوفوا منعسين اللي ولدت سيزاريين اللي ولدت هادي. سيتي ان تري بون جيست دو سا بار فرانشمون. الساعه ديك الساعه تكون كانت شي 11:30 ولا اكثر شي شويه. منين مشات كنت كنجمع في لي زافير ديالي وهي تبان ليا واحد سباس فان. قلت
باسكو غادي تنفعني تجيني كونتراكسيون داكشي، غندير شي وحده ولا ندير قويرب عاوتاني. بقيت هكاك كنتلف وصلت جو بونس minuit. وصلت minuit بداوني دي كونتراكسيون كي سون دولوروز، بديت كنحس راسي انكونفورطابل غير بالفن. داكشي دخل معايا كنحس براسي كلي ماشي هي هادي كلي كنتضر. الوغ لا جي ابلي مون ماري وليت عليه راني كنتقصى، راه كنبكي، راه كنتقصح، راه سي دولورو وهادي كنقول ليه صبري. كنسمع بابا تا هو تيقول صبري وانا نقول ليه، قلت ليه انا باغا بيريدورال، الوغ ليستوار ديال بيريدورال. وفي الاول كنت دايره في بالي غادي ندير بيريدورال، في الاول ساتير ديبي دو غروسيس وداكشي. وعلاش لا، علاش الانسان غادي يتعذب وغادي يتالم؟ كاينه شي حاجه اللي ممكن انها تحيد عليه داك العالم، غندير بيريدور. الوغ في لا فان ديال لا غروسيس تقريبا في 8 موا كنت هضرت مع الطبيب ديالي وقلت له راه بغيت ندير بيريدور داكشي. منك ما ديري بها، ما ديري بها على حسب كيفاش كنشوفك فيزيكمون وهذا وكيفاش انتي دايره. جو بونس كو tu peux y arriver sans problème بلا ما ديري لا بيريدورال. غيدوز داكشي مزيان شويه فورت وهادي. وتيقني في راسي. بابا ما دير لا ميم شوز، درت لا بيريدورال قال لي ما زعما بلاش ولدي عادي tu peux le faire tu es sportif. هو القضيه راه ما كاين لا سبورتيف ماشي سبورتيف، انا جو لاسور. قال لي بابا tu es sportif هذا رابيدمون. كاين شي عائلات راه دغيا لو كور ديالهم كيكون فا كتمشي تدخل كتولد كتخرج. الو بابا عطاني واحد الفايب بوزيتيف فايبس داكشي. مون ماري il était juste avec moi كيمشي مع لو طومبيرامون ديالي. قلت ليه باغاها، تقول لي سيري خدها. كنقول له اوكي جو بو فير سون دي، تقول لي صافي بلا ما ديريها. دونك مون ماري يساي دو سا مانيير دو مابيزي انه كيمشي معايا في شنو كنقول في التليفون. قلت ليه بيريدورال قال لي اوكي ديري طلبي بيريدورال. قولي لا ساج فام عيط لها دابا، قولي لها تعيط لانستيزي تيدير لك هذا. بابا في التليفون تيقول لك سبورتي كملي سافا الي راه ما هذا راه سافا سباسي رابيدمون هادي وراه ما تحتاجيش ليها ما عندك ما ديري بها. الوغ لا انا دخلت في واحد ليطا هيستيريك بلا دوله، مبقيتش قاده نسيبورتي لا دوله.